وممتاز عبد الصمد الزلزولي. انطلاقة على مستوى الجهة اليسرى، محاولة بداية المنتخب الوطني المغربي، البحث على امكانية استثمار هذا المرتد الهجومي. الزلزولي كاميرا ممتازة لابراهيم دياز، يلا دياز، ابراهيم دياز، اولى الاهداف للولايات المتحدة الامريكية برجل وبقدم ابراهيم دياز، يضع كره في شباك الحارس لينا دوريان. هدف اول لفائدة المنتخب الوطني المغربي، لتنطلق الاحتفالات وتنطلق اكيد فرحه جماهير المنتخب الوطني المغربي باولى هدف هذا المباراة. ابراهيم دياز، تسديده قوية عرضية تعانق الشباك. لاحظوا الفرحة الكبيرة ديال الجمهور المغربي. اذا المنتخب الوطني المغربي كيف افتتح النتيجة. لاحظوا انطلاقة المرتد هجومي سريع يدرس بطريقة ممتازة لدياز. لاحظوا الانطلاقة ديال اشرف حكيمي، فتحت يعني الممر امام دياز اللي وضع كره في الشباك. هدف جميل لفائدة المنتخب الوطني المغربي، 1-0 للعناصر الوطنية للمنتخب الوطني المغربي. بعد مرور 9 ديال الدقائق فقط، المنتخب الوطني المغربي كيتمكن من تسجيل الهدف الاول، هدف.